and on we'll go. اهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا في فيديو جديد في لاشين ديالنا اليوتيوب كومبروندر لا بيولوجي. بون كما كتشوفوا بدينا لي زيكزيرسيس اللي متعلقين بالبارتي ديال لي زاسيد اميني وسورتو الايونيزاسيون ديال لي زاسيد اميني. بون من بعد ما عرفنا كيفاش نديرو الايونيزاسيون ديال اسيد اميني عشان لاتيرال نيو ايونيزابل في ليكزيرسيس نيميرو 1 وشفنا الايونيزاسيون ديال الاسيد اميني في اشين لاتيرال ايونيزابل في الاكزيرسيس نيميرو 2 واللي ما شافهمش يرجع يشوف الفيديو باش يفهم كيفاش كنديروا الايونيزاسيون ديال واحد اسيد اميني. بون في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش نديروا الايونيزاسيون ديال واحد شين بيبتيديك. ليكزامبل ديالنا غادي نشوفوا كيفاش غنديروا الايونيزاسيون ديال واحد البيبتيد. غادي نشوفوا غادي نناقشوا في هذا ليكزيرسيس نيميرو 3. وهنا في هذا ليكزيرسيس غادي نشوفوا الايونيزاسيون باغ اكزومبل ديال واحد الاكزا بيبتيد. بون كما عندنا في هذا لانونس في هذا ديال التمرين اللي هذا ديال الاكزا بيبتيد اللي كيتكون من فالين، الانين، ايسيدين، غليسين، ليزين اي لاسيد اسبارتيك. بون لا كيسيون هي اننا خصنا نديرو étudier l'ionisation du hexapeptide suivant en fonction du pH. ومن بعد خصنا نحسبو ال pHi ال pH isoélectrique ديال هاد الهكزابيبتيد. بون باش نقدروا نحسبو باش نقدروا نديرو ايونيزاسيون اولا ملي تعطينا في شي انونس ديال شي اكزرسيس بحال هكا خصنا نعرفو لا ستركتور شيميك كومبليت دان هكزابيبتيد. يعني اول حاجه خصنا نعرفوا لا ستركتور شيميك ديال هاد ليكزابيبتيد وهادي هي ليطاب 1 اللي خصنا نديرو. وانطلاقا من هاد ليطاب 1 اللي غنديرو هاد لا ستركتور شيميك ديال هاد البيبتيد غادي نجبدو لي فونكسيون ولا لي راديكو ايونيزابل ديال كل اسيد اميني اللي كان بيان سور اسيد اميني اش لاتيرال ايونيزابل. بون غادي نبداو الشرح ديالنا وغادي نحطو هاد لي زاسيد اميني. بون اول اسيد اميني عندنا تما هو الفالين، يعني عنده في الراديكال ديالو عندنا NH2 ليي مع سي ليي مع H، وفي الراديكال شنو عنده CH2 عنده CH2 CH2. يعني حتى الناس اللي عندهم مشكل باش انه يحفظوا لي زاسيد اميني مثلا بحال مثلا الفالين اللي كيبدا في كتشوف بحال هاد الشكل اللي درنا في هاد الراديكال بحال شي في مقلوبه. عاد الطريقه باش تعرف كيفاش دايرين هاد لي زاسيد اميني كيفاش تقدر شي استيوس باش يسهل لك الطريقه ديال الحفاظه ديالهم صافي. بون كنشوف بان هنا كاين فونكسيون كاربوكسيل اللي هي COH، ولكن هاد COH ما ننساوش بان هاد الاسيد اميني غادي يلتصق مع اسيد اميني ثاني، وداك الاسيد اميني الثاني اللي غادي يلتصق مع هذا حتى هو غيكون عنده واحد NH2 وغيكون حتى هو عنده السي وغيكون عنده الاتش اكسيتيرا. بون دابا باش نقولوا اسيد اميني لي مع اسيد اميني قلنا كتفورم لنا واحد لا ليزون بيبتيديك. يعني كيفاش غيكونوا هاد لي دو اسيد اميني مرتبطين. قلنا كيفاش كتوقع لنا هاد لا ليزون هو ان شنو هنايا هنا او اتش وهذا الاتش 2 قلنا هي عباره عن اش، قلنا هي اش و اش، بما ان قلنا غادي تمشي هاد او اتش مع مثلا واحد الاش. هنا قلنا ليبراسيون ديال اش 2 او، بمعنى ان لا ليزون بيبتيديك هادي راه غتكون دابا لا ليزون بيبتيديك كتكون اونتر الاو اتش ديال الفونكسيون كاربوكسيل ديال بريمير اسيد اميني والفونكسيون امين الاتش ديال الفونكسيون امين ديال دوزيام اسيد اميني et avec la libération des molécules ديال H2O. بون غادي نفترضوا ان وقع لنا الاليميناسيون ديال هذا H2O وغادي نكملوا الموليكول ديالنا بطريقه عاديه.
يعني هنا عندي سي او غتكون ليي مع ان اش فوالا غتكون ليزون بيبتيديك هنا يكون دوزيام اسيد اميني اللي هو ان اش داكور عندنا كربون الفا عندنا واحد اش عندنا دوزيام اسيد اميني هو لانين الانين عنده في الراديكال سي لو سي اش 3 نديرو سي او دوزيام اسيد اميني غيكون ليزون بيبتيديك ان اش يبقى عندنا سي اش تروازيام اسيد اميني اللي هو الاستيدين الاستيدين بالنسبه للاستيدين عندنا في الراديكال ديالو هو سي اش 2 داكوغ عندنا راديكال يعني بحال هكا عندنا هنايا ان داكوغ هنا عندنا ان اش بلس بون هنا عندنا دوبل ليزون هنا عندنا دوبل ليزون وهذه هي لا شين لاتيرال ديال الاستيدين الاستيدين اللي هي مع جليسين فوالا الاستيدين اللي هي مع جليسين اللي هو عنده ان اش اللي هي مع سي عندها اش عندها سي او عندنا لو راديكال ديال جليسين هو هيدروجين الجليسين اللي هي مع دوطخ اسيد اميني اللي هو الليزين داكوغ والليزين عنده في لو راديكال CH2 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 عنده NH3 d'accord et enfin عندنا l'acide aspartique اللي هو NH CH COH في لو راديكال CH2 COH بون بالنسبه لاول اسيد اميني هذا هو اول اسيد اميني اللي عندنا هنايا كيتسمى سي لاسيد اميني ان تيرمينال علاش ان تيرمينال لحقاش عنده هاد فونكسيون امين اللي هي ليبر واخر اسيد اميني اللي هو هدايا كيتسمى سي لاسيد اميني سي تيرمينال علاش لحقاش كيكون عنده فونكسيون كاربوكسيل اللي هي ليبر داكوغ وهادو كيتسموا سو سون دي زاسيد اميني انترا بيبتيدي بون كيما قلنا عندنا الفالين فوالا الفالين الانين استيدين غليسين ليزين الاسيد اسبارتيك باش نديرو ايونيزاسيون دابا شنو حطينا لا ستركتور شيميك ديال هاد البيبتيد ديال هاد الاكزابيبتيد دابا شنو ليطاب اللي مورا غادي نديرو بحال هكا الطريقه باش كنخدمو ايونيزاسيون ديال البيبتيد شنو تنديرو عندنا فونكسيون امين ها هي عندنا فونكسيون امين هنا بما اننا غنخدمو بها بون عندنا فونكسيون امين NH2 ديال لاسيد اميني غنديرو واحد الخط بحال هكا وغنديرو اخر اسيد اميني شنو عنده COH داكوغ ابخي كنشوفو هنايا شكون هما لي زاسيد اميني اللي عندهم لو راديكال ايونيزابل بالنسبه للالانين ما عندوش راديكال ايونيزابل بالنسبه للفالين ما عندوش راديكال ايونيزابل الانين كذلك ما عندوش راديكال ايونيزابل بالنسبه للاستيدين عنده راديكال ايونيزابل غناخدو غير هاد البارتي اللي كتايونيزا اللي هي ال NH وغنجي لهنا وغنكتب NH داكوغ بالنسبه للجليسين حتى هو عنده راديكال نون ايونيزابل ولكن الليزين حتى هو عنده راديكال ايونيزابل اللي هو NH3 بون نزيدو اخر اسيد اميني ونجبرو حتى هو عنده لو راديكال ايونيزابل اللي هو COOH داكوغ يعني هنا حطينا في الاول لا ستركتور شيميك وجبدنا لي راديكو ايونيزابل دو شاك اسيد اميني دابا الإيطاب الثانيه غادي نخدمو بهاد لا فورمول وغنديرو لها الايونيزاسيون سولون
البي كا ا اللي عطاونا في لانونس ديال التمرين داكوغ. بون دابا غادي نكملوا الشرح ديال التمرين ديالنا. هذه لا فورميل اللي كنا خرجنا فيها صافي. بون باش نقولوا اننا كنديروا الايونيزاسيون ما ننساوش باننا كنلعبوا واحد الكام ديال بي اش داكوغ. ملي تنقول كام ديال بي اش بمعنى تنطلقوا من واحد البي اش اللي هو اسيد داكوغ، يعني واحد البي اش اللي هو صغر من 7 اللي هو مثلا بي اش اللي هو اسيد، بمعنى تندويو في واحد الميليو اللي هو اسيد، بمعنى ان الكونسونطراسيون ديال لي بروتون H+ très important d'accord. Par contre في الميليو كيكون عندنا واحد بي اش مثلا اللي هو تيغال 7 يعني نوتر، وفي لا فان يكون عندنا واحد بي اش اللي هو بازيك c'est-à-dire milieu اللي هو basique, c'est-à-dire أن la concentration des protons H+ va être diminuée. D'accord? Bon, عندنا هاد la formule initiale. Imaginez معايا غادي نشد هاد l'exapeptide وغادي نحطو في الميليو اسيد. بون شنو قلنا؟ في الميليو اسيد كتكون الكونسونطراسيون ديال لي بروتون H+ très important, c'est-à-dire أن هاد l'exapeptide va être gagner les protons H+. كيفاش زعما؟ يعني أن هاد NH2 غادي تربح واحد البروتون وغتولي هي NH3+. بون غيولي عندي هنا غتولي عندي هنايا NH3+، ونكتب داكشي اللي بقى كامل NH NH3+, COH، وحتى هنا عندي COH. بون هادي خليتها هنايا غير باش نبين لكم بان هاد NH2 نديرو في الميليو اسيد غادي تغاني واحد بروتون H+ وغادي تولي هي NH3+. بون دابا عاد غادي نبداو ونديرو ايونيزاسيون ديال هاد البيبتيد ديالنا داكوغ. بون انا نمسحها. دابا غادي نبداو بالايونيزاسيون. ما نساوش بان في الايونيزاسيون كيعطيونا في ليكزارسيس دائما لي دوني. هاد لي دوني اللي كيتعطاونا في ليكزارسيس هما مهمين بزاف باش نقدروا نخدموا ليكزارسيس. نعطيكم واحد لاستوس باش انكم ما عمركم تغلطوا في الايونيزاسيون. شنو هو اننا دائما غادي نبداو بهاد لي دوني باصغر بي كا صافي. ملي كنجي نشوف هاد لانونس ديال ليكزارسيس اصغر بي كا عندي هي 2.1، بمعنى اول فونكسيون اللي غندير لها الايونيزاسيون هي لو بي كا ا الفا ديال سي او اش، بمعنى غادي ندير الايونيزاسيون ديال سي او اش اللي لاصقه بالكربون الفا. وقلنا بان لي زاسيد اميني كيكون عندهم كربون الفا، وداك السي او اش اللي كتكون هنا كاين هنا ان اش 2، هاد السي او اش هادي اللي لاصقه مع الكربون الفا. يعني شكون اللي عندنا هنايا سي او اش اللي لاصقه مع الكربون الفا هي هادي. بمعنى في هاد الحاله في البي كا اسمع غندير جوج ديال الاسهم بحال هكا، يعني ان في هاد لو سونس ملي غنمشيو في هاد لو سونس قلنا غادي نخسروا لي بروتون اش+، بمعنى كنمشيو من الميليو اسيد للميليو بازيك، وفي الميليو بازيك التركيز ديال لي بروتون اش+ كينقص، بمعنى ان لي موليكول كيفقدوا لي بروتون اش+، بمعنى ان في هاد لو سونس موان اش+، وانما في هاد لو سونس on va gagner les protons H+, لحقاش حنا رانا في الميليو اسيد. يعني في هاد لو سونس on va gagner يعني بلوس H+. ثاني حاجه خصنا دائما نكتبوا في التمرين ديالنا لو بي كا اللي غندير لها الايونيزاسيون. دابا هي قلت لكم نبداو باصغر وحده حنا غاديين، يعني بي كا ا الفا ديال سي او او اش نسد القوس ونقولوا كتساوي 2.1، وغنبين له انني غندير ايونيزاسيون ديال هذا. يعني شنو غيبقى لي؟ غيكون هنا NH3+، وغندير السهم ديالي هادي عندي NH+، عندي NH3+،
عندي سي او اتش اللي في الراديكال، وانما شنو قلنا؟ هاد او اتش سي او اتش غادي في هاد السهم غادي تخسر اتش بلس، يعني غيمشي لواحد الهيدروجين وغادي تولي لنا اللي هي سي او موان. قضيه وحده اللي نسيناها شنو هي؟ انني غادي نرجع نجي اول حاجه كنحسب شحال ديال لي بلس وشحال ديال لي موان. ها بلس ها بلس ها بلس، بما عندي 3 بلس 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 كنديرهم بين قوسين. كنجي لهنا عندي بلس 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 موان، كندير اونتر بارونتيز بلس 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 موان. داكوغ، كنكمل الايونيزاسيون ديالي. ثاني وحده مور 2.1 شنو هي؟ هي 3.9. بمعنى 3.9 يعني غنيونيزي بي كا ار ديال اسيد اسبارتيك، والاسيد اسبارتيك قبيله اللي خدينا له هو سي او اتش اللي كانت في الراديكال ديال الاسيد اسبارتيك. بمعنى هذا هو ثاني واحد غيوقع له ايونيزاسيون. كنكتبو بنفس الطريقه كما درنا هنايا. في هذا لو سونس on va perdre les protons H+, dans le sens on va gagner les protons H+. Le pKr ديال COH ديال l'acide aspartique يساوي لنا شحال؟ 3.9. وغنبين له الايونيزاسيون كيفاش وقعت. داكوغ، قلنا غيبقى لنا بحال هذا الشكل. عندي NH3 plus NH plus NH3 plus، وهنا قلنا غيوقع لنا الايونيزاسيون ديال COH اللي في الراديكال ديال الاسيد اسبارتيك، غيولي عندي COO موان. داكوغ، وغنكتب هذيك اللي كانت قبيله كما هنايا، هي مازال غنعاودها هنايا COO موان. قلنا كنحسبو شحال ديال لي بلس شحال ديال لي موان. شحال كاين هنايا؟ بلس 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 موان موان، يعني بلس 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 موان موان. داكوغ، ابخي غادي نكملو الرياكسيون ديالنا. دائما في هاد لو سونس on va perdre les protons H+. Dans le sens, on va gagner les protons H+. اللي مور هادي شكون غيتيونيزا؟ وصلنا ما ننساوش بان وصلنا 3.9 موراها شحال؟ هي 6، يعني بي كا ار ديال الاستيدين. نكتبها هنايا، لو بي كا ار نتاع الاستيدين كيساوي شحال؟ 6. بمعنى كنرجع قبيله ان شفنا بان بي كا ار ديال الاستيدين، الاستيدين عنده في الراديكال شنو خدينا له؟ خدينا له ان اش بلس. بما اننا غاديين في هذا لو سونس ان اش بلس غادي تفقد واحد البروتون اش بلس، شنو غتولي؟ ان. غنديروها بحال هكا. داكوغ، بون شنو غيولي عندنا هنايا؟ ان اش 3 بلس. هنا انا كندير اللي كيوقع الايونيزاسيون في ديك اللحظه كنديرهم باللون الاحمر. قلنا الاستيدين هو اللي خدينا له في الراديكال ديالو ان اش بلس، شنو غتولي؟ غير ان. داكوغ، ونكتبو الاخرين بطريقه عاديه. ان اش 3 بلس سي او موان اي سي او موان. هنا كنحسبو شحال ديال لي بلس شحال ديال لي موان. ملي تنجيو تنحسبو تنجبرو بان هنا عندي بلس، هيا بلس بلس موان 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 موان. داكوغ، تنزيد في الرياكسيون ديالي. مازال ما كملتش هاد لي بي كا كاملين. دابا وصلت 6 مور 6 شحال كاين؟ كاين 9.6. 9.6 شكون غيتيونيزا فيها؟ لو بي كا ا الفا ديال ام اش 3 بلس. شكون هو بي كا ا الفا ديال اش 3 بلس؟ هو هذا. حنا غاديين في لو سونس فيغ الميليو بازيك، بمعنى غيفقد الاش بلس. شنو غيولي؟ من ان اش 3 بلس غيولي عندنا ان اش 2. داكوغ، بون
واللي عندنا في هذا السونس قلنا دائما كنكتبوا هاد الجوج ديال الاسهم كنكتب في اتجاه موان اش بلس في اتجاه بلس اش بلس كنكتب لو بي كا ا الفا ديال ان اش 3 بلس كنكتب شحال كتساوي هي 9.6 هي 9.6 وتنكتب داكشي اللي وقع له ايونيزاسيون قلنا NH3 بلس NH3 بلس غيوقع لها ايونيزاسيون غتفقد واحد البروتون H بلس غتولي هي NH2 داكوغ بون شنو غادي نديرو غادي نحطو نفس داكشي اللي بقا نكتبوه كامل كانت هنا N حداها NH3 بلس حداها CO موان حداها CO موان واش سالينا مازال شنو مازال هادي اللي ما درناهاش هي اخر وحده اللي عندها البي كا ا الفا البي كا ار ديال ليزين كيساوي 10 داكوغ نديروها بحال هكا موان اش بلس اش بلس لو بي كا ار تاع الليزين شحال كيساوي 10 ونديرو الايونيزاسيون هي هذه اللي بقات لنا هنايا حتى هي غتولي NH2 فوالا عندي هنايا NH2 CO موان هنا عندي N هنا غتولي عندنا قلنا NH2 وهاد CO موان غادي تبقى CO موان بون حاجة واحدة أخرى اللي نسيناها شنو هي هو ما درناش لي سين هنا شحال عندي من سين بوزيتيف فوالا هنا شحال عندي من سين بوزيتيف واحد يعني بلس داكوغ ندير بلس شحال ندير لي موان واحد جوج موان ابخي هنا عندي دو موان من بعد ما كندير هادشي كامل دابا كتسمى راني درت الايونيزاسيون ديال هاد ليكزا بيبتيد شنو تندير ابخي تنقلب على واحد الفورم اللي سميتها فورم زويتيريون داكوغ بالنسبه لهاد لا فورم زويتيريون شنو قلنا كتكون عندنا اون طون كو شارج بوزيتيف كو دي شارج نيجاتيف داكوغ فين عندنا قد لي بلس قد لي موان كنمشيو كنجبرو هنا فين عندنا قد لي بلس قد لي موان فوالا دو سينيو بلس دو سينيو موان إلا الصون كيكون نوتر شنو كنديرو يعني هادي كنكتب وحدها تحتها فورم زوي تيريون ملي كنكتب فورم زوي تيريون باش هادي شنو فين نحتاجها باش نحسب البي اش اي بي اش ايزو الكتريك كيفاش غنحتاج لا منين جبر لا فورم زويتيريون غادي ناخذ الفالور اللي من بعدها اللي هي 9.6 والفالور اللي قبلها هي هذه انا كنت كتبتها هنايا هذه هي الفالور اللي كانت قبل لا فورم زويتيريون شوف من بعد ما درنا ايونيزاسيون دابا غادي نوصلوا لمرحله اننا خصنا نديروا الكالكول ديال بي اش ايزو الكتريك بون في هذه الحاله باش نجاوبوا مثلا السؤال ديال بي اش ايزو الكتريك شنو نديروا نكتبوا القاعده اولا نقول بي اش ايزو الكتريك واحد ديال ديال اكزا بيبتيد فوالا ديال اكزا بيبتيد داكوغ هنا تساوي اش كتساوي لنا واحد على جوج بمعنى ديال اش شنو عندنا كتساوي لنا لو بي كا ار ديال الاستيدين لو بي كا ار ديال الاستيدين زائد فوالا الفالور اللي قبل فورم زويتيريون والفالور اللي من بعد فورم زويتيريون يعني لو بي كا ا الفا لو بي كا ا الفا تاع ان اش 3 بلس هادشي كامل سور 2 داكوغ يعني ان هاد البي اش اي ديال ليكزابيبتيد شنو تيساوي لنا كيساوي لنا اش كيساوي لنا هاد القيمه هادي شحال هي 6 يعني 6 بلس اش 9.6
9,6 sur 2. هنا كتساوي لنا هذه القيمة هي 7.8. وهنا غادي نكونو حسبنا لو بي اش ايزو الكتريك ديال هاد ليكزابيبتيد. بون كنتمنى تكونوا فهمتوا الطريقه كيفاش نحسبوا البي اش ايزو الكتريك ديال واحد البيبتيد كما بغا يكون، سواء اكزابيبتيد سواء اوكتابيبتيد سواء ديكابيبتيد اكسيتيرا. يعني بنفس الطريقه نقدروا نحسبوا كما بغا يكون هذا البيبتيد، فقط لاستيس كيفاش نقدر نجبد لا فورم ايونيزابل. و حتى ما عرفتوش تجبدوا لا فورم ايونيزابل ديال لاسيد اميني، سيروا غير المعطيات وغادي يكون عاطيك هو في المعطيات بي كا ار ديال ديك لاسيد اميني، وكتعرف شكون هما لاسيد اميني في داك البيبتيد اللي هما عندهم راديكال ايونيزابل. بون وهنا غادي يكون تسالى الفيديو ديالنا الخاص بالايونيزاسيون ديال البيبتيد. كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا الفيديو، فهمتوا الطريقه ديال الشرح، وان شاء الله مازال نديرو دوطخ فيديو ديال لي زيكزارسيس في لي زاسيد اميني باش تفهموا مزيان البارتي ديال لي زاسيد اميني كيما شرحنا البارتي ديال لي غليسيد. وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم لاشين ديالنا على اليوتيوب اللي كومبخوندر لا بيولوجي، اللي هي قناه ديالكم هي الاولى، وحنا في خدمه ديال الطلبه جميع. واللي ما فهمش شي حاجه وما فهمش شي اكزرسيس بامكاننا نصيفطو ونناقشوه في دي فيديو. داكور. اي ميرسي بوكو. And